بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم البنات جبت لكم الملوي اللي ما تيخطى حتى شي دار، طريقه اللي سهله دغيا توجدوا لعائلاتكم وضيافكم وتحضروا ان شاء الله في الشهر الكريم بطريقه سهله مبسطه ان شاء الله بالنسبه للمبتدئات. وإلا عجبكم الفيديو طبعا ما تنسونيش من الدعم والاشتراك وكتابه التعليق فضلا وليس امرا. كنرحب بكل من انضم للقناه، تنقول لهم مرحبا والف مرحبا، وتنشكر اللي كان معايا من الاول. جزاكم الله كل خير. بقاو مع المقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركه الله. كما تشوفوا معايا خديت واحد القصريه درت فيها جوج سلايف ديال الدقيق الابيض اللي هو الفورس، وزلافه ديال الفينو، وحط شويه ديال الخميره والملح اللي تملح ليا الخليط، والمدافي غنعجنهم بالمدافي حيت دايرين واحد شويه ديال الخميره. ونيت هذا الوقت برد الحال ضروري ديروا المدافي. كما تشوفوا معايا درت هذيك الخميره والملحه. انا الملحه راه متنكثرهاش في العجائن ديالي. صافي غنخلط هذاك الدقيق ديالي حتى يتجانس مع بعضياتو ديك الملحه والخميره، وغنعجن العجين ديالي. كما عارفين العجينه كلشي تيعرف يعجن. صافي انا ما غنطولش عليكم، غنختصر العجينه. بعد ما عجنتها كما تشوفوا معايا ضروري تدلكوها وتتكون رطبه، ضروري من الدلك. صافي غنقسمها لربعه الكبيرات على هذا الشكل هذا كما تشوفوا معايا. غندهن يدي واحد شويه ديال الزيت. صافي غنكون منها واحد ربعه الكبيرات كما تشوفوا موضح في الفيديو، ونخليهم يرتاحوا. غندهنهم شويه الوجه ديالهم بزيت المائده. صافي نغطيهم واحد البلاستيك غذائي. صافي بعد ما ارتاحت ليا العجين كما تشوفوا هنايا درت الفينو وزيت المائده وشويه ديال الزبده ذوبته. غندهن سطح العمل كما تشوفوا معايا. ضروري تديروا الزيت في الاول، ما ديروش الزبده حيت دابا البرد ديك الزبده تتجمد والرخامه تتكون حتى بارده. ديروا حلوا العجينه ديالكم غير بالزيت، ولا خليتوها ارتاحت راه تتساعدكم تكون تطوع في يديكم، ما تتبقاوش واحلين معاها كما شفتوا، غير تنجر صافي وتتجبد ليا كما تشوفوا، ما تتقطع ما والو، راه مدلوكه مزيان. صافي كما شفتوا على هذا الشكل هذا. صافي دابا غندوز باش غنضيف عليها الزبده. هو اول حاجه صافي غندير الزبده ونضيف عليها الفينو. ممكن ديروا السميده الا بغيتوهم مسمدين اكثر. صافي دابا غنجيب الطرف الاول نديرو في الوسط بحال غنديرو مسمنه كبيره، غنربعها بحال هذا الشكل هذا على هذا الشكل. صافي غندير العجين ديالي كلها بحال هكا، غندير بجوج بجوج. غندير الاولى وهذا دابا غنحل الثانيه نفس الطريقه. نبسطها وندير الزبده ونرش بدقيق الفينو ونطويها مسمنه حتى هي كبيره على هذا الشكل هذا. صافي دابا غندوز ديك المسمنه الاولى اللي درت غنبسطها على هذا الشكل هذا، غنحلها كيما شفتوا راه فيها دوك الفقاعات تعرفوا انها مدلوكه مزيان هذا العجين. واللي عنده العجانه ممكن يدير في العجانه. صافي غنبسط هذيك المسمنه ديالي مزيان كيما تشوفوا على هذا الشكل هذا. ضروري تضربوا دوك القنيتات اللي تيكونوا في الجناب باش ما يجيوش غلاط. صافي دابا غندهنها بشويه ديال الزبده ونضيف الفينو حتى هو نرشها بالفينو بحال اللي درنا في الاول. على هذا الشكل هذا نسمدها. وناخذ القطعه ديال بيتزا ولا سكين على حسب اللي عندكم، ونقسم هذيك العجين ديالي ربعه ديال مستطيلات على هذا الشكل هذا كما تشوفوا موضح في الفيديو. وحاولوا ديروهم متساويين باش يجيونا الملويات قد ما يجيوش شي كبير شي صغير. وممكن اللي بغى يدير المسطره راه يعبر كيما شفتوا معايا تنجر العجين ديالي وتلف وما تنزيرش، تنديرهم مرخوفين باش يجيونا محلولين على هذا الشكل هذا. صافي غنجيب هذاك الجوانب وغنجمع الملويه ديالي على هذا الشكل هذا كما تشوفوا. صافي غنستمر انا بهذه الكيفيه، غنجر العجين ديالي ونلوي باش يجيونا مورقين وهشاش وخفاف في الاكل ديالهم. غير جربوا هاد الملويات غيعجبوكم بالطريقه اللي سهله. كل ملويه رغيفه غندير منها 4 الملويات. يجوني 16 الملويه صغيره، ماشي صغيره كاع، راه متوسطين وتيجيو زوينين في الحطه. ممكن تصاوبوا كميه كبيره وديروهم في المجمد تحطوهم لوليدات الفطور ولا الكوتي
تيجيو ساهلين دغيا تسخنوهم وتحطوهم. صافي انا نستمر بهذه الكيفيه كما تشوفوا معايا على هذا الشكل هذا، ونخليهم على جنب يرتاحوا. غنديرهم في هذا الصفيحه ديال الخشب ونخليهم يرتاحوا اللي سبق ليا ودهنتها، ونغطي عليهم بالبلاستيك الغذائي. غنستمر انا كما شفتوا معايا بهذه الكيفيه حتى نسالي الملويات ديالي كاملين. تندير بالجوج بالجوج، درت الجوج الاولين وانا لويتهم، وعاد غنورق هذيك الجوج الاخرين اللي بقاو ليا، وهادو غيرتاحوا بالموجات الاخرين. صافي بعد ما ساليت العجين ديالي كامله كما شفتوا على هذا الشكل هذا، اللي ارتاحوا راه بسطتهم شويه باش عطيتهم شكل دائري، واللي باقي خليتهم يرتاحوا على الشكل هذا. وضروري تغطيوهم باش ما ينشفوش ليكم. درت هنايا المقله تسخن، ضروري تكون المقله سخونه والمقله ثقيله. هنايا بسطت هذوك الملويات كما شفتوا، ضربوا الوسط مزيان باش ما يجيكمش غليظ الوسط بالنسبه للمبتدئات. دابا المقله ديالي راه سخنات، غندوز باش نطيبهم. ضروري تخليو المقله تسخن مزيان باش ترميو في هذوك الملويات وما يلصقوش ليكم، الا كانت بارده تيلصقوا. صافي انا بديت نطيب كما تشوفوا على الشكل هذا، تيجي مذهب لونه زوين ومخاوي من الداخل مهوي ورطب بداك الشكل اللي تيبغي الخاطر. صافي غنبقى نقلبهم من جهه لجهه، ما تخليهمش على جهه واحده اخرى باش يجيوكم نفس اللون ومذهبين ما محروقين ما والو على هذا الشكل هذا كما تشوفوا موضح في الفيديو. غنستمر تنطيب الملويات كاملين ونتلاقاو في الشكل النهائي ديالهم. هاي الملويات بعد ما طابوا تيجيو شهوه منهم كما تشوفوا، بنان خفاف غيعجبكم ان شاء الله. كنتمنى الاقتراح ديال اليوم يعجبكم. طبعا الى عجبكم ما تنساوش تدعموني بالاشتراك والاعجاب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد القناه، وتبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائده، وكتابه التعليق فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وصفه واحده اخرى ان شاء الله بصحه والراحه.